السلام عليكم، أهلا بيكم في قناتي. معاكم أمال سليم. يا رب تكونوا بخير. هنعمل مع بعض النهاردة السمك المشوي في الفرن، طريقة جميلة جدا وطعمه ولا أروع من كده. هنقول تكات جديدة في السمك بتخلي التتبيلة طعمها حلو قوي، وهقول لكم كمان على إضافة جديدة كنت عرفتها من فندق مطعم كبير، بيطلع طعمه حلو قوي ومميز، وتقدري تقدميه في أي عزومة بتعمليها، هيكون حاجة حلوة ومشرفة. مش عايزة اطول عليكم، تعالوا نشوف هنعمل السمك الجميل ده ازاي. واتمنى منكم تدعموا القناة وتعملوا لايك للفيديو، وكمان لو اول مرة تدخلوا قناتي ياريت تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس علشان توصلكوا كل وصفاتي. يلا نبدأ ونقول بسم الله. اول حاجة معايا السمك البلطي بالحجم ده، هنعمل فيه فتحات بالعرض بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وهيكون طبعا مفتوح من النص عشان هنحط فيه التتبيلة اللي هنعملها مع بعض. دلوقتي أول خطوة هنعملها قبل ما نحضر السمك بليلة، يعني من بالليل للصبح، هتعملي حوالي عصير ليمونتين كبار وعليهم معلقة كبيرة من الملح أو معلقتين كبيرة من الملح حسب كمية السمك اللي عندك، وتبتدي تغلفي السمك من بره ومن جوه بالليمون والملح زي ما انت شايفة كده. الخطوة دي مهمة جدا جدا جدا، لأن السمك بيشرب من الليمون وبيشرب من الملح وبيطلع طعمه في منتهى الجمال. تاني يوم الصبح بتحضري التتبيلة، وهي عبارة عن 2 طماطماية متوسطين الحجم مقطعين صغير، وعليهم بصلة كبيرة مبشورة، و3 جزرات كبار برضو مبشورين، وهضيف عليهم 2 فلفلة كبيرة فلفل أخضر، وممكن تضيفي فلفل ألوان، وضفت عليهم 2 معلقة كبيرة من الثوم المفروم. الثوم ممكن تزوديه أو تنقصيه حسب ما تحبي. برضو بنضيف على الخلطة دي 1 من الفلفل الحار، بيكون حلو جدا، بس أنا بستغنى عنه عشان الأطفال عندي صغيرين مش هيستحملوا الحاجة الحارة. وضفت عليهم 4 معالق كبيرة من الكزبرة الخضراء وعصير ليمونة كبيرة، وممكن تزودي ليمون شوية كمان لو بتحبي الحاجة مززة أكتر. بالنسبة للتوابل هنضيف معلقة كبيرة من الكمون، ومعلقة كبيرة من بهارات السمك، ونص معلقة كبيرة من الملح، والملح طبعا حسب ذوقك، يعني دوقي الخلطة بتاعتك بس خلي ملحها مظبوط عشان بتبقى حلوة قوي لو أكلتيها مع الرز والسمك، فلو ملحت زيادة هتكون مش حلوة. دلوقتي أنا هقولكوا على إضافتين بعمل بيهم السمك من زمان جدا، وبصراحة مش بقدر استغنى عنهم في تتبيلة السمك، وهو نص معلقة صغيرة من القرفة ونص معلقة صغيرة من الجنزبيل. جربوهم حلوين جدا وبيدوا تيست عالي للسمك، بإذن الله هيعجبكم جدا. ياريت نجرب في أكلنا حاجات جديدة لحد ما نوصل للمذاق اللي احنا نحبه. يعني الطبخ أنا بشوف إن هو مش قاعدة ومش حاجة ليها قواعد ثابتة. جربي وشوفي اللي تحبيه انت وأسرتك. ضفت على الخلطة دي 3 معالق كبيرة من الزيت وقلبتهم كويس زي ما انت شايفة كده. بالنسبة للسمك دلوقتي أنا جهزت صينية حطيت فيها شرايح من الطماطم أو حلقات من الطماطم وحلقات من الجزر وحلقات من الليمون. بس الليمون هيخلي الجزر والطماطم مززين جدا، فلو مش بتحبي الحاجة مززة أو بتحبي تاكلي الخضار اللي تحت السمك استغني عن شرايح الليمون، وممكن تحطيها على السمك من فوق، أو تستغني عنها تماما بما إننا حطينا ليمون وملح في الأول وخلاص السمك شرب معانا ليمون. دلوقتي هبتدي أحشي السمك زي ما انتوا شايفين بالتتبيلة اللي احنا عملناها لحد ما اخلص كل الكمية بتاعتي. أنا بعمل الخطوة دي في اليوم اللي هحضر فيه الغدا الصبح، وهرص السمك على الصينية بالشكل ده.
بعد ما بتخلصي كل الكمية بتاعتك بتبتدي تاخدي جزء من التتبيلة وتحطيه على وش السمك زي ما انتي شايفة كده. بتدخليه الفرن، وقبل ما يستوي ب10 دقايق هقول لكم على التكاية او الحاجة اللي انا شفتها في مطعم فندق كبير وهم بيضيفوا مايونيز. بيجوا في الفتحات اللي احنا عملناها دي. لو مش عايزة المايونيز يبقى من بره كده، كبري الفتحة شوية بحيث تعرفي تدخلي المايونيز لجوه. بيحطوا مايونيز قبل تسوية السمك بحوالي 10 دقايق، وبعد كده بيكون السمك جاهز تماما. بيدي تيست عالي جدا وطعمه في منتهى الجمال. انا من وقت ما جربت المايونيز مع السمك بصراحة حبيته جدا، وبقيت اهتم اني لازم احط مايونيز في تحضير السمك. وهو بعد ما جهز معايا طالع شكله في منتهى الجمال، وكانت الريحة حلوة جدا. برضو عايزة اقول لكم اني بتخلي جزء من الخلطة اللي احنا عملناها بتبقى حلوة قوي لو حطيتي منها معلقتين على السلطة اللي هتقدميها مع السمك، بتطلع تحفة جدا. وادي السمك بعد ما حطيته للتقديم طالع شكله في منتهى الجمال، زينته بشرايح الليمون والكزبرة الخضراء والجزر اللي كان تحت السمك. حلو جدا، تقدري حتى تقدميه في اي عزومة، شكله حلو قوي وشيك، او حتى في اللي بيتك واولادك. الاولاد بيحبوا جدا الاشكال والالوان، فنفسهم بتتفتح على الاكل. انا قدمته مع رز صيادية طعمه في منتهى الجمال. ان شاء الله هنزله في مرة على القناة. زي ما انتوا شايفين كده لونه حلو قوي الرز، وكمان السمك برضو لونه في منتهى الروعة. انا هفتح لكم السمك من جوه، شايفين لونه عامل ازاي ومستوي تماما. بجد كان طعمه تحفة وشارب من التتبيلة. احنا سيبناه في التتبيلة اللي جوه السمك دي من الصبح لحد ميعاد الغدا، وبعد كده دخلته الفرن. طبعا بتسيبيه في التلاجة فبيشرب برضو من التوابل الجديدة اللي احنا حطيناها. يا رب فيديو النهاردة يكون عجبكم، وأتمنى لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك للفيديو، ولو أول مرة تدخلوا قناتي ياريت تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس علشان توصلكوا كل وصفاتي. بحبكم في الله. أمل سليم.